يلا يا رخيص. يلا يا حيوان يا واطي يا مطبع يا رخيص يا زبالة. مطبع مع آل سعود تبعونا. هاي وجه المعرة. يا زبالة يا رخيص يا زبالة. ايوه هاي وجه الهلس رخيص. طبع مع اليهود. مسمع العميد. ايوه هاي اطفال فلسطين كلهم بتف عليك يا مقرن. خلي ترامب يحلبكوا.